بعد ما درنا الدوره اون فيل مارشي سولي كيما شفتوا لي ماغازان يبيعوا بدعيات. وعند الاخ السوري شريت الماعين تاني، غادي نوريكم شريت ماعين دي سيرفيس كافي. هذا سيرفيس تاع كافي نوار، هذا شريته حدا مارشي سولي، كاين حانوت تما ادغوات لاصق في المارشي سولي. هادو الكيسان كما راكم تشوفوا تاع قهوه كحله شابين عجبوني. هادو هما مع لي سوطاس تاعهم. حنشوف لي سوطاس تاعهم هما راهم حازمينهم بالسكوتش. درجه وحده. شو كي صانعينهم هنايا هاد التقبه باش كي تحطيها هنا ما يبوجيش. هادو هما هادو تاع كافي نوار عجبوني شابين، فيهم الارجنتي كما راكم تشوفوا. كاين ستة فناجيل وستة طباسيهم. وشريت كيفهم لو ميم موديل سيرفيس تاني تاع كافي اولي قهوه بالحليب كما نقولوا. هادو هما هاد السيرفيس 6 فناجيل بلي سوطاس تاعهم يدير 28 اورو، بصح خلات لي منه، خلاته لي جو 25 اورو. هادو هما. وكاين لو ميم كيفهم هما الكبار تاع قهوه والحليب يديروا 30 اورو كما راكم تشوفوا، خلاته لي 25 اورو اوسي. هادو الكبار يديروا 30 اورو. تاني طباسيهم كما راكم تشوفوا هاد دايرين كاري. عجبني هذا الموديل بزاف، جاي كاري شباب. استناو نقلع طبسي ونسيكم خنجر تاع قهوه وحليب كبار ماشي صغار ملاح. هذا هو قهوه وحليب يجي كيما هكا. هيا كيما قلت لكم هذا هو السيرفيس ثاني تاع 30 اورو. هذا ثاني خلات لي منه لو بري. عند واحد المغربيه راهي لاصقه في مارشي سولي، تخرجي من مارشي سولي ادغوات تاعك تما، ها مارشي سولي هي راهي هنا الحانوت تاعها 30 اورو. دونك شريت سيرفيس كيف كما راكم تشوفوا ميم موديل قهوه وحليب وقهوه كحله. هادو زوج. مازال كاين ثاني مشتريات كنوريكم كاع شريت اليوم. ما رحت اون فيل شريت كاع صوالح، بدلت الماعين اللي كانوا خاصيني. شريت ثاني عند حانوت واحد اخر في لاغوي داك محل جديد راه يبيع الماعين ويبيع الديكوراسيون تاع الدار. شريت هاد السكريه كما راكم تشوفوا موديل جديد جايه مثلث تريونغل. هاد السكريه ثاني شابه، كاين مدورين وكاين هادو. انا عجبتني هذه، نخرجها لكم من لومبالاج تاعها. سكريه شابه كبيره تلفت بالك كيلو تاع سكر. الموديل تاعها كريستال بصح شابه بزاف. شوفوا كي دايره، عندها كرعيها. كاين في المدوره ما عجبتنيش مدوره، عجبتني هذا الموديل الجديد جايه تريونغل. شوفوا كي شابه. نجم ديرها بونبونيير، ديري فيها الحلوى وتخليها في الصالون، ولا ديري فيها السكر هكا من تحطي القهوه ولا لاتاي. هذه دير 5 اورو. هاد السكريه راهي في لاغوي داكس عند الحانوت الجديد اللي حل جديد يبيع الماعين. شو كي داير لها البروتيج تاعها كيما هاك. نعاود نرجعها في لاباط تاعها. دونك هاد السكريه راه دير 5 اورو. قلت لكم كاين هاد لو موديل وكاين موديل مدور. ثاني هاد الترموات راكم تشوفوا فيهم نتوما دوغي، بصح انا اللي شريتهم ارجنتي على حساب السيرفيس تاع الكافي. هادو ثاني شريتهم عند اللي شريت عليها الكيسان تاع القهوه، هادوك لي سيرفيس زوج كافي اولي وكافي نوار عند المغربيه اللي حدا مارشي سولي. غادي نحلهم ونوريكم كيفاش دايرين هادو. كاين هاد الكبيره تاع القهوه وهاد الصغيره تاع الحليب وهادو بوشوناتهم. نطلع لهم الساشي فوالا جايين كيما ها كيما راكم تشوفوا. عجبوني ارجنتي على حساب السيرفيس اللي شريته كيما هكا. البوشون تاعها قالت لي شدوا الحمان، غادي نجربهم ونشوف. فيها هاد البطونه هنايا. وهذه الصغيره تاع الحليب، كاين وحده كافي وحده حليب كما راكم تشوفوا كيما هكا. هادو زوج هكا. ها هو تاعها. قهوه والحليب. هادو زوج ترموات 35 اورو، خلاتهم لي 30 اورو لي دو.
كاع اللي ما شريت عليها شحال من حاجه خلات لي منهم كاع 5 اورو 5 اورو. كيما راكم تشوفوا هادو هما لي تيرمو شابين سامبل، ماهمش تاني ما فيهمش بزاف الديكور، كاين اللي فيهم لي بيرل وفيهم النحيسيه هذيك الدوغي وكاع، بغيتهم سامبل كيما هكا يجوا خير. هذا السني تاني شريته عند مول السكريه اللي دير 5 اورو كيما راكم تشوفوا بالكرعين، فيه 3 كرعين. هذا السني يدير 35 اورو، خلاه لي 30 اورو، عجبني شباب كيما تاع البلاد وثقيل، كرعيه تاني متان وثقال. وهادو كيسان تاع لاتاي تاني شريتهم على عند اللي شريت عليها الترموات وشريت عليها الكيسان تاع القهوه. دونك هادو يديروا 10 اورو، كاين 12 كاس كيسان كبار تاع لاتاي، تنجموا تاني تحطوهم للجو ماشي غير لاتاي باسكو جايين كبار بزاف. كيما قالت لي اللي تبيعهم قالت لي حنا نحطوهم حتى للجو تاني ماشي غير لاتاي. وهما لاتاي كيما قالت لي هما خاوتنا المغاربه، قالت حنا لاتاي ما نعمروش كيما نتوما الجزائريين تاع الفوق، قالت حنا نديروه غير في النص، وحنا الجزائريين كون ما نعمروش الفوق ما نسموش شربنا لاتاي. هادو هما الكيسان شابين فيهم هاد كي لي بيرل هنايا بصح لاصقين فيهم تاع الزداج وما لقالهمش الميكرووند. ميكرووند قلت لك ميكرووند تاني يطردقوا، لا فيسال تاني تروح لك هاد النحيسيه تاعهم هاد لا كولور. هادو يغسلوا غير باليد، انت عادي دخليهم لافيسال، دخليهم لافيسال تخرجيهم كاع بويدين هكا ترونسبارون. هادو ما يقدروش كاع اللي فيهم لي كولور ما يدخلوش كاع لافيسال وما يدخلوش الميكرووند تاني. دونك هادو 12 كاس كيما راكم تشوفوا ب 10 اورو، سي با شير شابين. وهادو تاني شريتهم على اللي شريت عليه السني وشريت عليه السكريات تاع 5 اورو. دونك هادو يديروا 1 اورو كيما راكم تشوفوا، جايين كي طاجين ماروكان صغير موديل طاجين، ديروا فيهم الكونفيتور ولا الحسل ولا شي يديروا فيهم تاني كونفيتور وحسل، تنجموا ديروا فيهم مكسرات تاني. جبت زوج بوغ لانستون بعد نزيد باسكو ما كنتش باللوطو، كنت غير بالبيس وتقلتها تاع بصح انا وماما حتى ما طغناش نردو. دونك المره الجايه ان شاء الله كي ندي اللوطو يكون عندي اللوطو مازال ما شريتش، ايا قلت انا زعما نزيد نشري شحال من حيه هكا كنت قلناها اليوم. شوف شابين تنجموا ديروا فيهم مكسرات تاني ماشي غير الكونفيتور والحسل ولا الزيتون ولا سا ديبون كل وحده واش دير فيهم. شابين راهم عند هذاك لي فلاغو داكس راهم 1 اورو برك، ديجا كانوا عندها بزاف وراهم بداو يرفدوا منهم. شو شحال شابين سامبل وشابين. دونك انا تاني هاد لي سيرفيات اون بابي 1 اورو برك عند حدا مارشي سولاي، عند هذاك اللي يبيع لي كيسات تاع الكاطو راه مخرج برا. هيا عجبوني جبت وحده 1 اورو، كاين لي كولور كاين في البوردو كاين في البلون قيله وكاين في الجون. عجبتني هذه جبتها تاني مع الماين. نزيد تاني نوريكم مشترياتي، مشتريات راهم بزاف. هادو مخايط يتباعوا في بلزنس حدا كارفور سيتي، كاين تما واحد يبيع لي سيرفيات ويبيع يبيع لي زور تاني، يبيع لي اوز دو ماتلا، يبيع المخايط كيما راكم تشوفوا. هادو موديل تاني جديد، ينشراو كيما هكا بلا قالعين لهم الهواء. غادي كي نحلها غادي تقونفلا، دوك نحلها معاكم صح لها وقت باش تقونفلا. راني حله ديجا وحده شوفوا مازال ما تقونفلاتش بصح عندها وقت باش تقونفلا. راني حليت وحده راهي في ربع ساعه ولا غادي تطلع تولي كيما هاك. هاد الحاجه مليحه اللي فيهم لا سانتور هنايا تحليهم فيها السلسله تحلي وتقلعي المخده تاعك تغسليها وتغسلي والأوس تاعهم خشينه والله لا متين حاجه شابه. هادو يديروا 6 اورو المخده. شريت لبناتي وحده تاعهم صاي هودو، شريتهم لهم العام اللي فات وهودو بصح موديل واحد اخر تاع العام اللي فات. وهادو عجبني الموديل هذا شباب جاي هنايا قطيفه. دونك 6 اورو المخده. تكون حل تاني غير هذا اللي يبيع المخايط شريت عليه لي اوز دو ماتلا لبناتي تاع بلاصه كيما راكم تشوفوا 90 سور 1 شريت عليه هاد لي موديل جايين موردين فيهم الورد. دوك نحلهم معكم شوفوا لا كاليتي تاعهم كي دايره. داري نشري عليه في الحق عنده سلعه شابه. هذا راه في بلزنس معروف تما يحط عنده حانوت ويحط تاني يخرج برا بالصامدي وكاع يخرج الملاحف الكسوه لي زور كلشي يخرجه برا. لا كاليتي تاعهم بارده تاع الصيف كما راكم تشوفوا. فيهم لاستيك تاع لي كوا
تاع الماطله الاستيك تاعهم مليح، وكتانهم تاني بان لي بارد وشباب كيما تاع لي دغا. دونك هاد لي اوز دو ماتلا اون بلاص يديروا 6 يورو عنده. هادو هما عند السوري اللي راكم تسقسوا عليه، راني صورت لكم كاع البلاصه وين في لا روي داكس و اون فاس للسياغ بيجوتري البركه، راهو تما السوري ومرته عندهم هاد البدايات اللي شراتهم ريم شانيل. ريم شانيل شرات خوتي هذه في الفيغ وفي البلو جو كخوا، هذه شراتها ماما. دونك ننصحكم الشيرات جامي تدو لاطاي تاعكم اكزاكت، باسكو قال لي هذه تاع الترك، والترك ما يديروش لاطاي كيما فرنسا. تسمى الا ديري نتيا اكس ال عند الترك تديري 4 ولا 5 اكس ال، تسمى لاطاي فوس تاي اللي اختمت مادابيك تقيسيها كي تروحي. راني وريتكم كيما تعليم كيف هذا ما فيهاش كوردون تاع هذا. لا هذه موديل واحد اخر تعرين فيها كوردونات، فيهم لي كوردون هنايا. هذيك تاع هما يروحوا يشوفوا الموديل اللي يعجبهم، كاين بزاف لي موديل فيهم. دونك كاين زوج في هذه، شوفوا كتالها كيما تعرين شابه، بداتها في البوردو طريه بزاف، فيها هاد لي بونبون كاع في لو تور تاع لتحت وفي الجوانب، وهنا تاني في الصدر جايه كيما هاك. دونك هذه دير 12 اورو، راني مصورت لكم الحانوت داخل دير 12 اورو. لي طاي كيما قلت لكم الشيرات كيما ماما دير دو ام دات 4 اكس ال، فوالا 4 اكس ال باسكو سي با دي فري طاي، اللي تحرزوا روحكم في لا طاي جامي تدي لا طاي تاعك. هما يصغروا، قالوا لي صغروا لا طاي تاعهم ماشي كيما لا طاي تاع فرنسا. وثاني حانوت اخر اللي شريت عليه ريم قعدت في الارض وقعدت تفتش في البدعيات، شريت هذه تاع الخامسه، شريتها 3 اكس ال ثاني. دوك نحلها ونشوفوها من داخل. اللي حليتها لداخل عنده كاين وحده محلوله شغل شفتها، دروك نشوفوا هذه عندك فيها لي كولور، فيها الغوز فيها البلو فيها الغوز بلو فير نظن. كتانها بارد شابه بزاف. هذه تاع الخامسه كما راكم تشوفوا، شريتها عريضه وبارده، الصدر تاعها شو كي داير في الموطه شابه. وفيها تاني حزامه وين تزيري على حساب لاطاي تاعك، باسكو هذه 3 اكس ال تجي لارج، والداخل قالت لي فيها الحزامه نورمالمون. راح نشوفوا الحزامه لداخل، فوالا وهما لا فيها الحزامه لداخل كما راكم تشوفوا، فيها حزامه وين تسيريها على حساب لاطاي تاعك. هذه دير 7 هذه تاع الخامسه، وكاين بليزيور كولور كما قلت لكم. صح بارده علامه، ما عندي ما نقول لكم تاع الصيف علامه بارده. راني صورت لكم وين تاني تحت مارشي سون. شريت تاني هذا الموديل اللي يجي اغيور كما راكم تشوفوا، نوار بالبلون غوز، فيها بليزيور كولور. هذه تاني فيها كولور اوني كيما هاك، وهذا الموديل تاع الخيط وكولور اوني سواء في الفير ولا النوار ولا الروج، وكاين اللي يجوا كيما هكا مطارق كيما نقولوا، فيها لي كولور. هذه تاني دير 7 اورو، فيها كاع لي طاي ولي كولور كيما تبغي. هذه هي بارده تاني خفيفه وبارده تاع صيف علامه. هذه عند الحانوت غير هو اللي يبيع تاع الخامسه. تاني غير في طريق مارشي سولي كاين واحد الحانوت تما في التهويده راه يبيع هاد البدعيات تاع السوس دي كيما تاع بلا تاع بكري، تعرفوا كي باردين الشيرات تقول ما كي لابسه والو. هذه ماما شراتها عجبتها. شحال شريتيها ماما؟ هذه 8 اورو. تعرفوا كي بارده علامه تاع صيف، بارده. شوفوا الخياطه تاعها عندها صدر هنا خفيف برك بهذا مش عارفه كيسموه هذا خيط كيما هكا، صدر تاعها كاري شباب. في لي مونش تاعها تاني دايرين لها هذا كي الخيط كي تاع الكروشي، تقول كروشي علامه بارده. هذه 8 اورو تاني في طريق مارشي سولي. راه العجب تاع الحوانيت. شريت روحي تاني هاد لا جيب غير في حدا مارشي سولي كيما قلت لكم في التهويده تاع مارشي سولي عند الجامع الصغير. كاين واحد الحانوت تاع واحد الكابيل راهو تما في الكوا يبيع قش شباب بزاف. عجبتني بارده هاد لا جيب. كاين في الفير ميليتير وكاين في الغري وكاين في البلو نوي وكاين في الموتارد. هاد لا جيب دير 5 اورو اللي فيه با شير تاع صيف علامه بارده. دونك 5 اورو هاد لا جيب. شريت تاني هاد لا روب عجبتني بارده. انا نموت على الكتان البارد في الصيف، ما بغيتش نلبس حاجه حاميه. هاد لا روب كيما راكم تشوفوا طويله تاع حجاب وعريضه. عند هذا تاني اللي شريت عليه لا جيب هذيك الموتارد
لا مارك تاع طليان من الطليان، دير 10 يورو كيما راكم تشوفوا. ها هو هنايا الصدر تاعها كيش داير، جايه تاني كل خيط الصدر تاعها في، وانا بيان سور ماغاديش نلبسها هكا، لبست معاها شوميز. هذه هي جايه عريضه بزاف وبارده، دير 10 يورو. هذه عندك الحانوت تاني في التهويده تاع مارشي. عند هذا الحانوت اللي شريت عليه لا غوب وسميني ولا جيب هذيك موطار تاني، عنده صوالح تاع حجابات غون دو تاي. انا ما شريت هاد لا شوميز كيما راكم تشوفوا فيها بالقفالي. تاني كتنها بارد، طويله تاع حجاب، طويله تاع حجابات، فيها هنايا تاني قفله وعريضه عريضه، ما عندي ما نقولكم، تحسي بالراحه من تلبسيها مع سروال ولا مع جيبه ولا مع روبا علامه. دونك هاد لا شوميز ديرنا فوق، ديرنا فوق هاد لا شوميز غون دو تاي اونيك. مي سي اخير شريت تاني صابو حاشاكم، جاني شباب وخفيف عجبني، عند حدا مارشي سولاي تاني، راهو معروف داك الحانوت، عندهم بزاف حوانت تما جايين متقابلين، كاين زوج هاك وزوج هاك متقابلين يبيعوا الصبابيط. شريت هاد الموديل، راني نشري كيفهم اون صوندال وكاع، هاد الخطره شريتها صابو. شريت هذه دير 19 يورو وحسبها لي 18 يورو، ماشي سولد بصح بانت له وحسبها لي 18 يورو. انا بغيت نعطيه 19 قال لي 18، الوغ جبتها 18 يورو. ما تشوفوهاش كيما هكا طالون، ولا الطالون تاعها ماشي عالي بزاف وخفيفه ريشه كونفورطابل بزاف كي تمشي بها. سيتها وكاع ما جاتنيش كاع ثقيله، خفيفه، هذيك هي عجبتني جبتها. دونك هذه 19 يورو خليها لي 18 يورو. هذه هي المشتريات تاعي، ان شاء الله يعجبوكم المشتريات. راني صورت لكم نورمالمون الحوانيت اللي دومونديتو عليهم تاع لي غوب تاع البدعيات، ان شاء الله تعرفوا بلاصه وين تروحوا تشرو ويعجبكم. نقول لكم الى اللقاء. ثاني هاد لي بانس تاع لي زور، عندي لي زور في لا شومبر تاع لي في تاع بناتي، لي زار طويل بزاف، على ديك شريت لهم هاد لي بانس، هما لي غيدو تاعهم جايين كلي غري. شريت لهم هادو باش نقفهم في الوسط، كي نطلع هكا لي زار نحكمه بالبانس باش ما يجيش يتجرجر، باش ما يجيش طويل. دونك هادو شريتهم 2.99 من بيرزانس في واحد المغازان، راه سموه واش سموه يا ربي، بازار، سموه بازار، جاي عند سونتر بورس.